الأهلي أخيرا بيفوز على سيراميكا كليوباترا 1-0 بهدف تريزيجيه في الدقيقة 27. الأهلي النهاردة الشوط الأول كان بصراحة بيلعب حلو قوي. جه الشوط التاني تحس إنه هبط المستوى خالص. الشوط الأول كان فيه هجمات كتير، كان ممكن نخطف جون وجون تاني وجون تالت، وكان لينا ضربة جزاء واتلغت. الزقة بتاعت شريف دي معرفش ما حسبهاش ازاي واتحسبت علينا الماتش اللي فات. وكان برضو في كرة هندس لمسة يد وما اتحسبتش، وكان هيحسب ضربة جزاء علينا بس ما اتحسبتش. بس الماتش النهارده الاهلي رجع واحدة واحدة لمستواه. طبعا احنا عندنا لعيبة غايبة زي زيزو وإمام عاشور، وبس الأداء بيتحسن بالبطيء. فإن شاء الله الماتش الجاي الأهلي يلعب حلو. وكمان عشان ماتش الزمالك اخر الشهر لسه عندنا ماتش حرس الحدود ان شاء الله يوم التلات الجاي، ان شاء الله نكسبه ونقرب للمنافسة شوية شوية بعد اللي حصل لنا الماتشة اللي فاتت والتعادلات والخسارة اللي أمام بيراميدز. الحمد لله إن الأهلي فاز النهاردة وهارد لك لسيراميكا. وكمان النهاردة كان في ماتشين تانيين، ماتش بين سموحة وحرس الحدود خلص الماتش 1-0 لسموحة. جاب الهدف بابا بادجي في الدقيقة 29. وكمان محمد حمدي زكي لاعب حرس الحدود ضيع ضربة جزاء في الماتش. أما وادي دجلة المتألق الموسم ده بيفوز على طلائع الجيش 1-0 بهدف فرانك بولي في الدقيقة 86. وكده وادي دجلة بتطلع للمركز الثالث في الدوري. اما الاهلي في المركز العاشر هذا في لغايه دلوقتي لغايه الماتش بتاع اللي هو النهارده. وكمان بعد فوز النهارده سموحه بتطلع للمركز السابع. ده كان كل حاجه حصلت النهارده في الدوري الماتشي. 3 ماتشات خلصوا 1-0 1-0 1-0. كان يوم 1-0.